باهي اليوم باش نشوفوا le chapitre 5 اللي هو disque et système de fichiers Linux. Donc, il y a 4 parties: gestion de l'espace disque, création des systèmes de fichiers, intégrité des systèmes de fichiers, montage et démontage d'un système de fichiers. برشا حاجات تعرفهم كيما البروسيسوس en fait. برشا حاجات تعرفهم déjà من système d'exploitation, mais احنا باش نشوفوا كيفاش نجموا نعملوهم باللي commandes Unix. Mais les notions de les concepts de base, les notions théoriques تعرفهم كيما قلت من قبل. تعرف واش معناها processus, واش معناها état de processus, etc. هنا تعرف واش معناها les disques durs, واش معناها partition disque dur, واش معناها mémoire de masse, واش معناها un système de fichiers, intégrité du système de fichiers, sauf que كيفاش نجموا نستعملوهم en utilisant le système d'exploitation Unix. Ben, la première partie, gestion de l'espace disque. كي نحكيو على disque, tout ce qui est mémoire de masse, نجم يكون disque dur, نجم يكون clé USB, نجم يكون disque dur externe, نجم يكون قبل كانت الديسكات, CD, etc. بالنسبة للtype, donc les types IDE et SCSI, donc IDE pour Integrated Drive Electronics ou SCSI pour Small Computer System Interface. Donc, مانيش ندخل في les détails, ce sont des types de connexion de disque à la carte mémoire. كيفاش نجمو نربطو الديسك نتاعنا الكونيكسيون دو ديسك بالكارت ميموار. نتصور شفتوهم في السيستم ديكسبلويتاسيون، سينو تنجمو تشوفوا لي ديتاي وحدكم. ماهوش لوبجيكتيف بالنسبه لي انا في الكور هذايا. لي بارتيسيون ديسك نتصوروا برشا فيكم عملوا قبل دي بارتيسيون. حتى مثلا تكون عندك انت ماشين، تاخذ ديسك دور نتاعك تقسمها مثلا en deux partitions. بارتيسيون تحط فيها سيستم ديكسبلويتاسيون ويندوز، بارتيسيون تحط فيها سيستم ديكسبلويتاسيون يونيكس. والا تعمل دو بارتيسيون تحط فيهم واحده تحط فيها سيستم ديكسبلويتاسيون تاعك اللي تخدم به مثلا ويندوز، وواحده ما تحطش فيها سيستم ديكسبلويتاسيون بتحط فيها لي فيشي نتاعك. برشا يقولوا لك ما تستعملش ما تحطش لي دوني نتاعك مع السيستم ديكسبلويتاسيون. ا تو مومون تصير اي مشكله في السيستم ديكسبلويتاسيون يمشيو لي دوني نتاعك معاهم. دونك بور ايفيتي سو بروبليم نعملوا اون بارتيسيون، نقسموا الديسك نتاعنا en des parties، نحطوا بارتي نحطوا فيها لي دوني نتاعنا. دونك l'utilité نتاع لي بارتيسيون ديجا تعرفوها. دونك سي بور كريي ديفيرون سيستيم دو فيشي. خاطر كل بارتيسيون باش يكون فيها ان سيستيم دو فيشي ديفيرون من الاخر. كما قلت لكم يا اما او اس ويندوز يا اما او اس يونيكس. كنقول او اس معناها عنده سون بروبر سيستيم دو فيشي pour simplifier les sauvegardes كما قلت لكم. دونك نعملوا دي بارتيسيون نحطوا فيهم لي دوني نتاعنا باش ما نخسروهمش. pour gérer les quotas par partition، مثلا انتم كي تبدوا تقدموا في الادمينستراسيون ريزو، فما ادمينستراسيون ريزو خاصه باللي كونت يوتيليزاتور لي جروب لي فيشي اكسيتيرا. فما حتى لي كوتا ديسك، معناها كل ادمينستراتور ريزو يعطي لكل يوتيليزاتور معاه في الريزو ان كوتا ديسك. اش معناها كوتا؟ معناها طرف بارتي. مثلا يقول كل يوتيليزاتور عنده الحق في 10 جيجا اوكتي من ديسك دور ما يفوتهمش. دونك هنا نسحقوا زاد لي بارتيسيون. وزاد كيف إذا كان نحب أنا دي بارتيسيون نعطيهم سيغتان دروا داكسي مش كيما لي بارتيسيون الآخرين. نجم يكون عندي اون بارتيسيون ريد اونلي الأخرى ريد رايت. دونك سي بور فير لا ديفيرونس اون تيرم دو دروا داكسي. داكور؟ هذه اش معناها ليكتور. وديجا لي ليكتور كيما باش تفهموني اكثر ليكيفالون تاعها في الويندوز بدا عندنا ليكتور سي ليكتور دي. كي ننسيريو مثلا الكلي يو اس بي نمشيو تحت اورديناتور نلقاو ان lecteur F ولا E. donc tout dépend du nombre de lecteurs اللي عندك. donc le lecteur هو c'est le notion donc de disque. وين نلقاوهم لي ليكتور هذوما؟ تحت لو ريبرتوار سلاش ديف. كان تتذكروا في اول شابيتر كي شفنا لاربوريسونس كامله شفنا بليزيور ريبرتوار. قلت لكم راه اوفوريا مزور باش نشوفوا كل واحد فيهم شنو يصلح. شفنا ديجا انتر طون شفنا سلاش تي ام بي سلاش او تي سي اللي فيه لي فيشي دو كونفيغوراسيون، سلاش هوم سلاش روت سلاش بين. دونك شفنا برشا منهم سلاش ديف. ديجا كلمه لي 3 لتر ديف نقصدوا بها ديفايس. دونك تو سكي ديفايس تو سكي بارتيسيون دي ديسك نلقاوهم تحت سلاش ديف. تحت سلاش ديف كيفاش؟ سلاش ديف سلاش اس دي اكس. تشوفوها الاكس سي كوا؟ سي اون لتر مي ومعنا ساعه الاس والدي اس دي. وعندنا الاتش دي الزوز تحت سلاش ديف.
كاني SD نعرفوا c'est disque dur de type SASI. كانوا HD راهو de type IDE. déjà تنجموا تقمروا عندكم هنا ال S كيما SASI, ال H ce sera النوع الآخر اللي هو IDE. donc تحت slash dev نلقاو SD. ال X c'est une lettre qui identifie le lecteur. كما قلت لكم lecteur C, lecteur D, donc يكون عندي أكثر من lecteur. donc ال A c'est le premier lecteur de disque, et le B c'est le second, le C c'est le troisième, donc حسب l'ordre alphabétique. هذوما بالنسبة لل SASI. خاطر فماش notion de maître et esclave في ال SASI. donc premier lecteur, deuxième lecteur, troisième lecteur. sinon بالنسبة لل IDE puisque يخدم par pair maître, esclave, master, slave. donc هذاك علاش باش نلقاو نفس الكونسيبت نتاع ال A B C D هذاك هو بيدو. بقينا في البروميير كونترولور نلقاو زوج maître ou esclave. donc HDA c'est le premier contrôleur maître, HDB c'est le slave du premier contrôleur. C ou D c'est second contrôleur, C maître ou D slave. donc نمشيو par pair mais c'est le même principe بالنسبة للابيلاسيون. في نفس الليكتور توا هنا كي نقول سلاش ديف اس دي ا اس دي بي اش دي ا اش دي بي هذوما سو سون دي ليكتور. كل ليكتور نجمو نقسموه قلنا سو فورم دو بارتيسيون. كيما عندي سي نقسم ولا عندي الفلاش الكلي نتاعي مثلا دي الليكتور نتاعها دي باش نقسمها دي بارتيسيون. سي نفس الحاجه عندي ليكتور عندي ديسك باش نقسمو اون دي بارتيسيون. وقتها نحكيو على بعد الاكس بعد اللتر اللي كنت نحكي عليها انا نحكيو على شيفر. الشيفر هو يحكي لك عن النومبر نتاع البارتيسيون في كل ليكتور هذاك. سي انيام بارتيسيون دون لو ليكتور سلاش ديف سلاش اس دي اكس. مثلا هوني عندي الليكتور نتاعي هو سلاش ديف سلاش اش دي ا اش معناها دو تيب اي دي او ماهوش سي سي. الا سي لو بروميير ليكتور وقلنا الاش هو الاي دي او معناها نمشيو بالميتر والاسكلاف. دونك الA هو سي لو ميتر دو بروميير كونترولور. نرجع بكم لهنا سي الميتر دو بروميير كونترولور اش دي ا دو تيب اي دي او. هذاك سي لو ليكتور الكل على بعضه سي لو ديسك مقسم اون دي بارتيسيون. بارتيسيون 1 بارتيسيون 2. دونك هذاك علاش زدت هنا ان شيفر. ال 1 c'est la première partition, 2 c'est la deuxième partition, 3 c'est la troisième partition. وباش نشوفوا علاش من 3 مشينا طول الخمسه ما قلناش 4 و5 6 اكسترا. للي بارتيسيون تاع ديسك دونك الماكسيموم سي 4 بارتيسيون برينسيبال باش يكونوا 4 بريمير باش يكونوا 3 بريمير وواحده ايتوندو. لشنو نستحقوها الايتوندو ان فيت خاطر انا بيسكو انا ليميتيت قلت اكثر حاجه هما 4 بارتيسيون. دونك نجم نعطي مثلا 3 بريمير واحده بريمير 2 بريمير اللي هو بالنسبه لينا ونزيدوا واحده ايتوندو اللي هي باش يصيروا فيها دي بارتيسيون لوجيك ماهمش دي بارتيسيون فيزيك. البريمير سي دي بارتيسيون فيزيك معناها خذيت انا الديسك جور نتاعي مقسم. بالنسبه للايتوندو سي ان كونتونور دو بارتيسيون باش نتعداو الليميت دو 4 هذيك سو سون دي بارتيسيون لوجيك ونسميو بارتيسيون لوجيك والا سكوندير. سي اون التيرناتيف او بارتيسيون فيزيك بيسكو ما نجمش نمشي او دلا دو 4 بارتيسيون. ناخذ واحده انا ايتوندو وهي نقسمها en des sous-parties en des partitions logiques. بالنسبة للي valeurs donc نتاع لي chiffres بالطبيعة باش نمشي من 1 ل 4 بالنسبة للي partitions principales donc 1 2 3 4. إذا كان مشينا للأربعة للماكس نتاعنا نقولوا احنا لي تونجو هي 4 جات هي ال 4 donc ça sera مقسمة en des sous-partitions logiques 5 6 7 etc. كان انا مثلا عندي 2 partitions primaires وواحده étendue. donc البريمير الاولانيه ça sera 1 البريمير الثانيه ça sera 2 l'étendue ça sera 3 وفي وسط l'étendue اللي هي مقسمه en des partitions logiques مانيش باش نقول 4 باش نقول 5. donc quel que soit انا كيفاش مقسم الديسك دور نتاعي en des partitions primaires ديما لي partitions logiques يبداو النيميروتاسيون نتاعهم من 5 خاطر الماكس سي 4 donc هما ديما يبداو بالخمسه quel que soit انت le nombre de partitions. donc هذاك اش قلنا هنا à partir de 5 quel que soit le nombre de partitions principales. نرجعوا للexemple هوني مثلا عندي une partition primaire HDA1 une partition primaire HDA2 une partition étendue. علاش étendue خاطر مقسمه en des partitions logiques 3. هذه ما سميتهاش 4
سميتها 5. كان عندي زوز بركة مثلا واحدة بريمير والثانية étendue. دونك الأولانية 1 l'étendue هي 2 واللي في وسطها 5 6 ديما 5 quel que soit. هني في lors de l'installation عندنا un minimum de 2 partitions. partition يحط فيها l'OS نتاعنا Unix وواحدة خليها swap. swap سي نتصور تعرفوها حتى من السيستم d'exploitation سي ميموار فيرتوال ميموار d'échange اللي نستحقوها باش ننفسوا فيها الرام. ساعات كي تعب الرام نتاعنا دونك عندنا بناخذوا une partie من الديسك دور نستعملوها en tant que RAM. c'est pour décharger la mémoire vive. دونك هذاك علاش دونك هذا سي لو ليكتور وكي نزيدوا نمرو نوليو نحكيو على بارتيسيون في وسط الليكتور. حد لهنا دونك مازلنا في الديسك دور سامحوني مازلنا في ليسباس ديسك دونك جيستيون دو ليسباس ديسك ولي بارتيسيون. لي كوموند اللي كنت نفسر فيه انا هذايا لي بارتيسيون كيفاش نجم جو لي كري ولا جو لي سوبريم جو لي موديفي اكسيتيرا. C'est grâce à la commande, et quand je vais en mode commande, c'est la commande fdisk. fdisk -l avec l'option -l, تعطيك liste نتاع les partitions اللي عندك كيما هوني عندنا SDA, SDA2, SDA5 donc عندنا 3 partitions زوز primaires. donc هذه primaire الثانية c'est étendue تحت منها واحدة logique خاطر بالخمسة. الاس c'est le type نتاعها c'est SCSI والA c'est pour dire c'est le premier lecteur SCSI. به هذايا اللي كنت نفسر فيه. الكوموند هذايا permet de manipuler les partitions. كي نقول manipuler معناها créer supprimer modifier une partition. هنا تنجموا تكتبوا fdisk وتحطوا الليكتور نتوما اللي حاجتكم باش là où vous allez créer les partitions. entrée تشوفوا كي تكتبوا لا لتر ام entrée يعطيك الاد يعطيكم شنو هما لي لتر اللي موجودين الكل وكل واحده شنو تعمل. دونك عندكم بالانجلي بالفرنسي. C'est pour effacer une partition D, pour créer une partition, donc fini. Ajouter une partition c'est N. Donc هنا عندكم les lettres الكل وكل واحدة شنو تعمل. bon منعش أنا كان باش تجربوا باش تمسحوا الديسك دور نتاعكم تنجموا تعملوا طلة وكهو. donc l'option -S c'est pour afficher la taille d'une partition. إذا كان نكتبوا fdisk -S وتحطوا هنا لا بارتيسيون. شفتوا هنا حطيت لا بارتيسيون الاولانيه في الاس دي ا دونك هنا عطاني التاي ان بلوك. لو بلوك هنا سي 1024 كيلو اوكتي. نجم يكون 1024 نجم يكون 2048 نجم يكون 4096. هنا اذا كان احنا قلنا 1024 تو كي نقدموا تفهموني اكثر. ان فيت سي هذايا سي الشيفر هذايا سي لو نومبر دو بلوك معناها نزيدوا اضربوه في 1024 معناها فما 3 صفار باش يتزادوا مع التسعة والصفر واثنين والتسعة الأولانيين مع الواحد واثنين والتسعة الثالثين. دونك عندنا هنا 10 على بيسونس 9. كي نحبوها معناها مفهومة أكثر ساسخا بريسك 20 سي 19.92 جيجا أوكتي. مي هذايا سي ان تيرم دو نومبر دو بلوك. نجمو نحولوه احنا بالجيجا بالكيلو باللي تحبوا بالميجا أوكتي. هذا بالنسبة للإسباس ديسك. عندي ديسك دور قسمته اون دي بارتيسيون بالكوموند هذه. باهي عندي توا دي بارتيسيون حاضرين مي ما نجم نعمل بهم حتى شيء خاطر لي بارتيسيون فيغي ما فماش ان فايل سيستم انستالي عليهم. دونك هنا نحكيو على دوزيام بارتي كرياسيون دو سيستيم دو فيشي باش بكوموند هي MKFS make file system. c'est pour créer un système de fichiers sur une partition. il va formater ساعات حتى احنا كي نحطوا الكلي USB نتاعنا يقول لك voulez-vous formater وتختار شنو الفايل سيستم. سي لو ميم برانسيب. دونك اون فا فورماتي بالطبيعه باش نخصو لي دوني نتاعنا الكل اللي في البارتيسيون ونستاليو لو فايل سيستم اللي حاجتنا بيه. دونك ميك فاس اوبسيون الليكتور لازم يكون موجود. بلوك سايز تنجمو تحطوه اذا كان ما تحطوش دونك ياخذ لا فالور بار ديفو. اي كيما هوني اكزامبل في لوبسيون سي موان تي لا بلوز اوتيليزي سي موان تي باش تحط له انت شنو هو الفايل سيستم اللي تحب تنستالي. سي بور بريسيزي لو تيب du file system. Exemple, make-fs-t, ext3, win في le lecteur def HDD1, H c'est IDE, D c'est le slave le second lecteur, 1 c'est la première partition fille. Le size c'est 2048, le bloc le file system, le time 2048
اوكتي. هنا عندنا الميك افيس موانتي نوع اخر، دونك سي دو فايل سيستم سي ام اس دوس صافيين تحت الديسك دور اس اس سي. لو بروميير ليكتور اس اس سي البارتيسيون 6 معناها ايتوندو هنا ظاهره خاطر فتنا ال4. لي تيب دو فايل سيستم اللي تحطوا بعد الموانتي vous n'êtes pas censé تعرفوهم الكل ولا تعرفوا لي ديتاي نتاعهم، سي با لوبجيكتيف، مي او موان تعرفوا اللي فما دي فايل سيستم قدام اللي هما اوبسوليت ما عادش نستعملوا فيهم، كيما المينيكس الاو اكس تي والاو اكس تي 2. ثم الاو اكس تي 3 والاو اكس تي 4 اللي هما تو ال 4 باغ اكزومبل اللي هو باغ ديفو نلقاوه الفايل سيستم هذايا في لي او اس يونيكس دوبوي 2006. Qui تلقاو EXT c'est pour dire Extended File System, système de fichiers étendu. هما اللي نلقاوهم donc les plus utilisés في Linux. trois différences نتاعو par rapport لل 2 بالطبيعة كي نقدموا من ال EXT لل 2 لل 3 لل 4 كل مرة قاعدين نحسنوا. donc le 3 par exemple زاد لل 2 برشا حاجات، mais parmi les choses les plus importantes زاد la journalisation اللي هما les fichiers log باش تقراوهم كي تقدموا في الريزو. حتى في ال RT3 في التابع اليونيكس دونك لا دوزيام بارتي ان شاء الله. ال 4 دونك كما قلت لكم سي لا ديرنيير. الفي فات ديكس اف اس، ثم حتى لي اف اس ديستريبيوي نستعملوهم في الريزو كيما الان اف اس والسامبا. ثم لي فايل سيستم ام اس دوس ويندوز في فات ان تي اف اس ام اس دوس. دونك هذوما دي فايل سيستم les plus connus واللي أكثر احنا نلقاوهم في لونيكس سي EXT les extended et plus précisément la dernière version اللي هي extended 4. هذاك علاش هما le plus utilisé، هذاك علاش فما برشا دي كوموند اللي تلقاوهم كيما هكا كيما هوني MKFS تمشي على n'importe quel type de FS étendu ولا لا، وتزيد تلقى MakeFS MKFS بيناتهم E2 c'est pour dire هنا يخدم كان على الاكستندد فايل سيستمز، معناها ما يمشيش مثلا على الام اس دوس على الفي فات ال تي اف اس، يمشي كان على الايتوندو. دونك اون فا كريي ان فايل سيستم هنا دو تيب ايتوندو. دونك هنا عندنا الليكتور نتاعنا، هنا عندنا لوبسيون موان تي سي لو تيب، مثلا موان بي سي بور سبيسيفيي لا تاي دي بلوك، ما عادش كيما هوني تحط التاي بعد الليكتور. بور دير اكس تي donc ce sera make E2FS من غير حتى option /dev/hd1 هو الليكتور نتاعنا. إذا كان حاجتكم ب 3 باغ اكزومبل سامحوني من غير حتى شيء سي extend 2 الميك E2FS moins J باش قلنا احنا قلنا 3 زاد journalisation على 2 donc J ما نقصدو بها xt3 sinon moins T xt4 c'est pour dire extended 4 mais c'est le même principe. هذاك شنو يعمل كيما الميك FS بالضبط. ثم كما قلت لكم كي نزيدوا الاو 2 ما بين ام كا والاف اس نحكيو كان على الايتوندو برك. بالنسبه للي حكيت عليها قبيليك لا بارتيسيون سواب، لا بارتيسيون ديشانج، الميموار فيرتوال اللي لا او الغام نتاعنا نجم تتنفس، اون فا ديشارجي الميموار نتاعنا اذا كان تعبيت. هذيك سيت اون بارتيسيون في الديسك دور مي دان تيب ان بو بارتيكولير، تستعمل ان فايل سيستم بارتيكولير خاطر ماهيش باش اون فا با مانيبيولي دي فيشي وكل كيما مستنسين في السيستم دو فيشي، هنا نحكيو على رام. دونك الاف اس نتاعها بور كريي ان اف اس في البارتيسيون سواب ماناش باش نستعملوا نفس الكوموند ميك اف اس، باش نستعملوا لا كوموند ميك سواب. الاخرى ميك فايل سيستم، هذا ميك سواب. دونك هنا عندنا on va créer la partition avec fdisk كيما أي partition أخرى. on va créer le système بالmake swap. donc هنا فما les options وعندنا le lecteur اللي نحبوا ننستاليو عليه swap نتاعنا. et pour activer donc swap on et pour désactiver swap off. donc هنا كتبت أنا swap on moins s swap on بالoption moins statique. شنو هما les partitions swap active؟ عندي واحدة اللي هي /dev/hda5. شفتوا السواب هذايا سي الأول بارتيسيون لوجيك خاطرها النمرو نتاعها 5. دونك جيت في البارتيسيون ايتوندو كي عملت سواب اوف انا /dev/hda5 جي ديزاكتيفي وعاودت عملت لافيشاج بالسواب اون موان اس ما عادش يظهر لي حتى شيء. دونك نعاود نعمل سواب اون هكاهو معناها سي بور اكتيفي لا بارتيسيون، بعد نعمل سواب اون موان اس بور افيشي لي بارتيسيون سواب اكتيف تعاود ترجع لي /dev/hda5. Donc من هوني اللي حاجتي بيه c'est que pour créer une partition pour swap كيف ما أي partition بالf disk، من بعد باش نجم نستعمل البارتيسيون هذيك en tant que swap ما نجمش نستعمل make fs كيما n'importe quel système de fichier، نستعمل make swap mk swap ونجم نكتيفيها ونديزاكتيفيه بswap on swap off.
باهي عندي هنا ان سيستيم دو فيشي. نحب نشوف الانتيغريتي نتاعو. واش معناها انتيغريتي؟ معناها عندي شي دي فيشي كورومبو، دي فيشي كو جو بو با لير. مثلا ساعات تحل فيشي يقول لك ما تنجمش، فما مشكله كيلكو بار. فما دي بلوك في الفايل سيستم نتاعي سون دي بلوك كورومبو. ساعات تصير تبدا تسمع في الحس هكا نتاع كي باش تقرا انت حاجه من الديسك دور يبدا مثلا، ولا حتى في السي دي قبل. دونك كي باش نقراو حاجه من السي دي، يبدا السي دي مجروح، تبدا تسمع في الحس نتاع الليكتور يبدا يدور مي ما نجمش يقرا. دونك خاطر فما دي بلوك كورومبو. دونك باش نشوفوا الانتيغريتي دو سيستيم نجمو نستعملوا لي كوموند df du et fsck. e2 fsck déjà تو فهمتوا لو برانسيب، معناها ظاهره كيما fsck بركه pour extended file systems، و dump e2 fs tune e2 fs. هذوما لي كوموند اللي نستعملوهم في البارتي هذه intégrité des systèmes de fichiers. نبداو بالاولانيين. دونك df disk free، هذا يعطيك ياخذ ساعه en paramètre une partition. df un lecteur ou une partition يعطيك information عليه. شفيه en termes de nombre de blocs، قداش منهم utilisé، قداش منهم مازال ماهوش utilisé، l'utilisation en termes de pourcentage. et البارتيسيون تاعنا elle est montée ou فين بالضبط. نشوف شو معناها montée، ناخذوها الانفورماسيون كيما هكا mounted on وين على الغسيل. دونك البارتيسيون هذه montée على الغسيل. هنا اللي حكيت عليها قبيليك قلت لكم تنزيدو كي نقدموا نشوفوا اكزامبل. شفتوا هنا 19 47 82 04 اللي هو حتى هذوما 39 30 14 5 يعني شيفر طويل ياسر. دونك باش نجموا احنا نفهموه اكثر نجموا نستعملوا لبسون مو اش. مو اش سي بور هيومن ريدبل فورما، يرد لك الريزولتا سو فورم مفهوم اكثر. باهي كيفاش عمل هو هنا عندنا 19 47 82 04 nombre de blocs de taille 1024 كيلو. دونك ديجا عندنا 3 صفار نتاع اللي جايين من الكيلو، عندنا 204 وعندنا ال4 وال7 وال8. هذوما 3 و3 و3 كما قلت قبيليك ماشيين في 10 على بيسانس 9. دونك ça sera 19 جيجا. دونك هذاك اش قاعد يعمل هو في عوض معناها محلوله سو فورم دو نومبر دو بلوك دو 1 كيلو، عطاها لك مفهومه سو فورم دو جيجا. هنا راهو تاي دو بلوك ثبتوا اسكو سي 1 كيلو، اسكو سي نحكينا قلنا 2048، اسكو سي 4096. هنا كيف اذا كان نحبوا نفيشيو انفورماسيون على لي بارتيسيون دو تيل تيب اللي عليهم تيل تيب دو فايل سيستم كيما هوني دي اف موان تي اكس تي 4، معناها نحب نفيشي انفورماسيون على لي بارتيسيون اللي عليهم فايل سيستم دو تيب اكس تي 4. لان هنا بالظهر عندي واحد بركه، كان اكثر راح حطوهم لنا. دونك موا ا دي اف موا ا سي تو لي فايل سيستم اللي عندي، معناتها لي اوترومون دي لي بارتيسيون، خاطر كل بارتيسيون عليها ان فايل سيستم. دونك هذه سو جون دانفورماسيون نلقاوه بالدي اف. الدي او ديسك يوزج الفرق بينها وبين دي اف، هذه تاخو ليكتور هذه تاخو ريبرتوار. اذا كان ما تحطوا حتى شيء ما تحطوش دي او ريبرتوار ياخو الريبرتوار كورون، يفهم لي هو انت تحب تخدم على الريبرتوار كورون. دونك كيف هنا باش يعطيك انفورماسيون على الريبرتوار اللي انت فيه قداش التاي نتاعو، معناها كان فيه دي فيشي يعطيك السوم نتاع التاي دي فيشي اللي تحت منه، وبعد كل ريبرتوار تحت منه كل سو ريبرتوار باش يعطيك زاد انفورماسيون اللي كيما هوني الريبرتوار كورون نتاعي حطيت المؤاش باش تكون واضحه اكثر بالهيومن ريدبل فورما. دونك هنا الريبرتوار كورون تحت منه هذوما الكل دي ريبرتوار، وكل واحد عطاك التايم تاعو 1.2 ميجا 2 ميجا 16 كا اكسيتيرا حتى خلطنا للبوان. بوان معناها سي لو ريبرتوار بي دو كورون سي 1.3 ميجا. هنا نفسها هي بيدا بركه من غير المؤاش باش تشوفوا الفرق، معناها هنا بالميجا وهنا سي من غير. سي نورمال. هنا عندنا بالتايم تاعنا سي 1 كيلو نتاع البلوك، دونك عندنا 3 من الكيلو وعندنا 1.84 هذوما، دونك سي 10 على بيسانس 6، دونك سي 1, à peu près 2 خاطر 18.4 سي 1.2 ميجا. موا اس يعطيك السامري، يعطيك جوست لو ريبرتوار كورون قداش التاي دي فيشي اللي تحت منه. داكوغ. موا ا سي تو لي فيشي، معناها ما عادش نلقاو لي ريبرتوار، نلقاو لي ريبرتوار واللي فيشي كيف انفورماسيون على كل فيشي وحده مش الصوت. هذوما دي اف ودي او حد التوا قاعدين نفهموا في لي بارتيسيون تاعنا في لي فيشي شنو هما لي تاي اكسيتيرا. توا كي نحبوا نعملوا كونترول دانتيغريتي نستعملوا اف اس سي كا فايل سيستم تشيك
outil de contrôle d'intégrité et de réparation des file systems. Donc, on va lancer un FSCK على البارتيسيون هذه مثلا /dev/ld1 entrée. هو باش يلانسي دونك يعمل التشيك نتاعو كان ثم مشكله يطلع لك الرابور فينال شنو هما لي بلوك الممسوسين النومبر نتاعهم اكسيتيرا. مي ا كونديسيون ما نجم نعمل نلانسي الكوموند هذه ونعمل الكونترول دانتيغريتي على ان سيستم دو فيشي الا ما يكون البارتيسيون اللي هو فيها ديمونتي. تذكروا كلمه ماونتد اون معناها عندي كل بارتيسيون مونتي quelque part في السيستم في الاربوريسونس نتاعي هنا على الروت لازم يكون ديمونتي باش نجم نعمل الانتيغريتي. تنشوفوا المونتي وديمونتي سي كوا. راني جربت انا هنا مثلا عملت اف اس سي كا ديف اس دي 1 بدا باش يخدم مي قال لي سلاش ديف اس دي 1 از ماونتد دونك كان نوت كونتينيو ابورتينغ. لازم نعمل ديمونتاج ومن بعد نعاود نرجع نعمل كنترول دانتيغريتي. دونك فيها دي زوبسيون اقل حاجه سي اف اس سي كا ليكتور مي فيها دي زوبسيون مثلا موا ال ريباراسيون انتراكتيف موا ا ريباراسيون اوتوماتيك معناها ما يسالك على حتى شيء يكمل كنترول يعطيك لو ريزولتا. موا ار يستعملوها لي زيكسبير اللي هو فيهم شو معناها فايل سيستم ولي ديتاي نتاعو التاي دو بلوك اكسيتيرا. دونك باش يسال دي كيسيون تجاوب باليس والنو. موان سي بور افيشي لا بار دو بروغريسيون خاطر سي نورمال باش يعمل كنترول دانتيغريتي على فايل سيستم كامل دونك باش ياخذ وقت. هنا اذا كان نحبوا نعملوا كنترول دانتيغريتي على les partitions اللي فيهم tel type de file system et moi A majuscule toutes les partitions اللي تحت الفيشير etc fstab. تنشوفوا شنو هو الفيشير etc fstab. خذوها l'information pour le moment mais تنشوفوها كيف نفس البرانسيب بركا زدنا كل E2 قبل E2 FSCK c'est contrôle d'intégrité pour XD2 3 4. شفنا كيف قبيليك في الميك FS وميك E2 FS. دونك هنا عندكم لي زوبسيون كيف نجموا تقراو في عقلكم. الدامب E2 FS اوبسيون ليكتور هذه بيسكو فيها ال E2 معناها سبيسيفيك لي فايل سيستم دو تيب étendu 2 و 3 و 4. هنا elle permet d'afficher des informations على الفايل سيستم نتاعنا y compris le super bloc. Le super bloc donc dump E2 FS حطيت l'option -h. هنا -h ما عادش كيما هنايا ما عادش كيما نقصدوا بها في الدي يو وفي الدي اف human readable format. نقصدوا بها في الكوماند dump E2 FS c'est afficher les informations du super bloc. donc هنا هذه les informations تاع super bloc تاع البارتيسيون dev SDA1 يعطيك انفورماسيون دونك مثلا اسمه ديجا فايل سيستم فوليوم نيم اسم البارتيسيون وقتاش هنا مونتي فين اخر مره على الغسيل الفايل سيستم ستيت اسكي لي كلين معناها ما فيش دي بلوك كورompu و نو لي بلوك فري لي زينود فري البلوك سايز هوني مثلا 4096. دونك دي انفورماسيون تو سكي ما يهم الفايل سيستم نتاعنا. هنا دامب E2 FS موان بي زادك تشبه للتشيك تعمل لك دونك هنا تشوف كان فما دي بلوك كورompu هنا خدم وبعد رجالي ما فماش دونك ويت كان فما مشكله راهو حتى دونك هنا با دو بروبليم. تون E2 FS تون ديجا بالانجلي نعرفوها دونك فما بارامتراج دونك هنا باش نبدلوا دي انفورماسيون دي بارامتر في السيستم نتاعنا دو فيشي كيما مثلا تون E2 FS موان ال ماجوسكول. اش تعمل موان ال ماجوسكول؟ elle permet قبل ما نبدل déjà elle permet de donner un label au file system. donc هنا سميت انا الفايل سيستم نتاعي partition اللي موجود على lecteur /dev/sd1 سميته partition. pour vérifier تبدل اسم ولا لا عملت tune E2 FS moins L minuscule. tune E2 FS moins L minuscule شوش تعمل lister le contenu du superblock du file system. والاخرى اللي شفناها قبيله tune dump E2 FS avec l'option -h elle affiche les informations du superblock. donc هنا يعملوا نفس الحاجه سي دو مانيير ايكيفالونت dump E2 FS -h والا tune E2 FS L minuscule الزوز يافيشيو السوبر بلوك des informations على الفايل سيستم. دونك انا بعد ما بدلت L ماجوسكول بارتيسيون رجعت فيريفي شفتوا هنا قبل فايل سيستم فوليوم نيم نون معناها ما عنديش اسم. كيف رجعت كي بدلت L وعملت لافيشاج كو سوا بتون E2 FS L والا كيف قلنا dump E2 FS -h جي ما عادش فايل سيستم فوليوم نيم نون ولات ديك البارتيسيون الاسم اللي انا حطيته بعد L ماجوسكول. دونك هذا اكزامبل دو بارامتر اللي نجمو نبدلوه. بالطبيعه كل بارامتر شكون عنده اوبسيون
مثلا فما اش حكيت انا، حكيت على الكنترول دانتيغريتي بالكوموند اف اس سي كا والا او 2 اف اس سي كا. وقتاش نجم نعمل كنترول دانتيغريتي؟ كل يوم، كل ساعه، كل جمعه، بعد قداش؟ دونك هذه سو جون دانفورماسيون نجمو نبدلوه بين او 2 اف اس، يا اما موان سي ونحط ان نومبر، يا اما موان اي نحط ان نومبر. الفرق اللي بيناتهم الموان سي سي ماونت كاونت ديبندنت والموان اي سي تايم ديبندنت. Moins C, c'est le nombre de montages après lequel le file system sera contrôlé. نقولوا مثلا بعد 5 montages، بعد 6 montages تعمل لي contrôle d'intégrité. هذاك شكون mount count, c'est le nombre de montages. Moins I, c'est en termes de temps. Spécifie un intervalle entre les contrôles successifs du file system. نقولوا مثلا moins I 2D معناها 2 days after 2 days. نجموا تشوفوا أكثر les détails تحت الموان I. 2 days نجموا تحطوه بالجمعة etc. Donc après une semaine, donc c'est en termes de temps. تعمل تلانسي le contrôle d'intégrité du système. C'est ce genre d'information يهم الفايل سيستم ونجموا نبدلوه بتون de fs. باهي نقدر كان نحكي على مونتاج، نومبر دو مونتاج، لازمني نديمونتي قبل ما نعمل السيستم دو نشوف الانتيغريتي نتاع الفايل سيستم اكسيتيرا. سي كوا مونتاج اي ديمونتاج؟ كان نرجع شويه لتالي، قلنا عندي ديسك دور قسمته ان دي بارتيسيون، كل بارتيسيون انستاليت عليها ان فايل سيستم. باهي وقت ننستالي انا ان فايل سيستم كيما هكا ما نجمش نستعملو، جو دوا لو مونتي. اش معناها لو مونتي؟ معناها نربطو، جو في اتاشي لو سيستم دو فيشي نتاعي بالاربوريسونس دو مون سيستم. كيفاش نربط؟ عندي لا كوموند ماونت، عندي لو ليكتور نتاعي اللي نحب انا نمونتيه. وين نمونتيه؟ لازم بوان دو مونتاج باش نجم انا نستعمل ونكسيدي للي فيشي تحتك البارتيسيون. جو دوا مونتي ديجا. نتوما حتى كي تستعملوا الكلي يو اس بي، وقت تحطوا الكلي يو اس بي ان فيت فما ان مونتاج قاعد يصير، احنا دو مانيير ترونسبارونت ماناش قاعدين نفيقوا بيه. وقت نجيو باش نحيو احنا الكلي يو اس بي قاعدين نديمونتيو ديجا. كي نجيو باش نيجيكتيو نمشيو لوطا باغ للباغ اللوطا وننزلوا على ايجيكتي، وقتها تسمى on est en train de démonter le éjecter معناها démonter le périphérique نتاعنا، الليكتور نتاعنا من السيستم، من l'arborescence du système d'exploitation. Donc avec علاش لازمنا pour monter quoi? Monter le lecteur. Oui, un répertoire existant موجود عندنا. كيما هوني نرجع للexemple mounted on في التابلو اللي شفناه قبيليك mounted on win on racine. الرacine اللي هي c'est un répertoire موجود، point de montage موجود. Donc c'est pour attacher un système de fichiers trouvé sur un périphérique quelconque à l'arborescence du système. من غير montage ما نجمش نكسيدي للي فيشي اللي موجودين في البارتيسيون. Donc mount /dev/hda1 وين le point de montage نتاعي c'est /ho. هذا répertoire موجود معروف. Attacher le file system se trouvant sur le périphérique /dev/hda1 sur le répertoire home. Le mount -a, elle va monter tous les files system dans le fichier etc fstab. حكينا عليه شويه الفيشي، قلت لكم باش نشوفوا واش معناها. اش معناها fst /etc/fstab؟ هذا c'est un fichier موجود تحت EC معناها ETC معناها c'est un fichier de configuration. ايش فيه الليست نتاع لي فايل سيستم مونتي automatiquement au démarrage du système. كنقول مونتي automatiquement lors du démarrage du système معناها autrement dit زادا démonter automatiquement lors de l'arrêt du système. وقت انا نحل الماشين نتاعي ثما دي بارتيسيون من غير ما انا نفيق قاعد السيستم يمونتي فيهم في دي بون دو مونتاج. انا ما نفيقش بيه، سي دو مانيير اوتوماتيك باش نجم انا من بعد نخدم على روحي ونشوف نكسيدي للي فيشي اكسيتيرا. اش فيه الفورما نتاعو؟ سي كوا؟ سي سلاش دي شون. لولاني سي لو ليكتور اللي نحب نمونتيه، الثاني سي لو بون دو مونتاج اللي قلنا سي ان ريبرتوار، الثالث سي لو تيب نتاع الفايل سيستم اللي موجود في البارتيسيون. ومن ديفولت سون تيتال هذوك سو سون دي زوبسيون. اسكو نحب نكسيدي ريد رايت ريد اونلي، دونك فما برشا دي زوبسيون ما ندخلوش في لي ديتاي نتاعها. هذا سي الفورما القديم اللي تلقاوه في لي زو اس يونيكس القدم. في الجديد توا نفس الكونسيبت نفس لو برانسيب. لي شون هذوما هما بيدهم بقينا
في عروض الليكتور يسميه كيما هكا باسمه /dev/hda etc. ولا يعطيه ان ايدنتيفيون اسمه UID. C'est une chaîne هكا الفا numérique فيها des chiffres et des lettres. هذيك يقصد بها ليدنتيفيون اونيك نتاع الليكتور اللي حاجتو بيه. ومن بعد عندنا البوان دو مونتاج كيما العاده، التيب نتاع الفايل سيستم اي لي زوبسيون. دونك نفس الحاجه برك في عوض اسم ان ايدنتيفيون. الفيشي هذا ETC/FSTab وقت الديماغاج السيستم وحده يمشي يقراه ويبدا يمونتي اوتوماتيكمون، يمونتي هذا على هذا هذا على هذا هذا على هذا، كان عنده ليكتور وكل واحد البوان دو مونتاج نتاعو. دونك هذاك علاش كي تكتبوا نتوما ماونت من غير ما تحطوا ليكتور وبوان دو مونتاج اللي هو قلنا ان ريبرتوار اكزيستون، كي تحطوا ماونت يمونتي لك لي فايل سيستم اللي موجودين في الفيشي ETC/FSTab. داكوغ هذيك هي دونك الفيشي. هنا مثلا ماونت ومونتي تحطوا شنو هو الفايل سيستم اللي حاجتكم بيه. دونك يعطيكم لا ليست دي فايل سيستم بالتيب هذاك اللي انت حطيته اكطويلمون مونتي. مثلا استعملت ماونت ومونتي ext3 ما طلع لي شيء، معناها ما عنديش حتى فايل سيستم مونتي بالنوع هذايا. ماونت ومونتي ext4 عندي فين موجود في البارتيسيون /dev/hda1 مونتي وين مونتي على الراسين. اللي مونتي على الراسين هو السيستم هو السيستم بيدو، معناه دو تيب شنو هو دو تيب ext4. هذاك علاش انا من بعد نجم نكسيدي للETC وللهوم وللروت للتي ام بي اكسيتيرا. سي غراس للمونتاج هذا اللي موجود ما بين الليكتور SDA1 على البون دو مونتاج راسين. وذوكم لي زوبسيون كيما قلت لكم دونك ريدايت اكسيتيرا. دونك هذا المونتاج كيما مونتينا لازمنا نديمونتي. اذا كان نحبوا كل شيء يكمل دو مانيير كوريكت لازمنا كيما نجيكتيو الكلي USB نتاعنا، سينو يقول لك راك خسرت تخسر دي دوني ولا. دونك سي mount. نجيو قبل الماونت نكتبوا نزيدوا الحرف mount. سي بور ديتاشي ان سيستيم دو فيشي دو l'arborescence. كيما الماونت يمونتي جميع لي بارتيسيون اللي تحت ETC/FSTab mount يديتاشيهم الكل. اي سينون تنجموا اذا كان نتوما فما اون بارتيسيون بيان بارتيكولير تحبوا ديمونتيوها تعملوا mount. وعندكم دو بوسيبيليتي، يا تحط الليكتور يا تحط الريبرتوار اللي هو مونتي عليه. تو هوني في الماونت لازمك لي دو انفورماسيون، اني هو الليكتور اللي باش تمونتيه وعلى انا بوان دو مونتاج بيسكو تربطوا ببعضهم. تو الليكتور الفلاني هذا كيما هوني HDA مربوط بالهوم عارفينه سي الETC هذه مثلا /dev/hda1 مربوط بالراسين. دونك تربطوا ببعضهم بور ديمونتي، يا ديمونتي بالراسين يا بالبوان دو مونتاج يا ديمونتي باسم الليكتور. سي لا ميم شوز. هذاكاش mount/mnt mount/dev/hda1. وجست اون رومارك، ما تنجم الديمونتي الا ما يكون الفايل سيستم نتاعك مش مستعمل. ديجا تجربوها حتى في USB ساعات تجي باش تجيكتيها يطلع لك واحد يقول لك فما ان فيشي كي اون تران ديتر اون كور دوتيليزاسيون. دونك تمشي تسكروا ولا حاجه باش تنجم ترجع تيجيكتي تنجم تيجيكتي الكلي USB. سي نفس الحاجه، ما تنجمش ديمونتي انت ان فايل سيستم طونك فما دي فيشي مستعملين فيه. دونك لازمك تسكر لي فيشي المحلولين. كي ثما ان بروسيسوس يستعمل في فيشي كيف تنحيه ومن بعد تو ديمونت لو فايل سيستم. دونك نرجعوا هنا كلامنا للتشيك. قلنا ما نجم نعمل التشيك يعني قال لي is mounted cannot continue aborting. نعملوا mount يا اما باسم الليكتور اللي هو dev/sda1 يا اما mount هو هذا مونتي على الراسين mount راسين. جو ديمونت ومن بعد نعمل fsck نتاعي ومن بعد نرجع نعمل ماونت جو مونت كهو. دونك هنا كنحب نعاود اون غرو في البارتي في الشابيتر هذايا عندنا ديسك دور ولا نيمبورت كيل ميموار دو ماس. بون ديسك دور خاطر هو ديما نستعملوا فيه اكثر النوسيون دو بارتيسيون خاطر تايو كبير. دونك عندنا الديسك دور نقسموه اون دي بارتيسيون بالاف ديسك. كيفاش نسميوه تحت سلاش ديف وقداش من بارتيسيون ولو بروميير كونترولور لو سكون الحكايات هذوكم الكل اي دي يو اس سي سي بون تحت سلاش ديف. من بعد عندنا بور كريي دي بارتيسيون سي لا كوموند ديف ديسك. عندي دي بارتيسيون فيرغي لازمني نعمرهم دي فايل سيستم بالميك اف اس ولا ميك دو اف اس بور لي ايتوندو. كاني سواب سا سرا ميك سواب. عندي اف اس حاضر ما نجمش نستعملو طون كي ني با مونتي جو دوا لو مونتي وكان ما عادش حاجتي دونك سا سرا ديمونتاج باش بالماونت وبالماونت.
وكي نبدا نخدم انا بسيستم دو فيشي سي نورمال ديما لازمني نعرف قداش عندي اسباس فارغ اسباس معبي. كان ثما دي بلو كورومبو نحب نفيق بيهم، نحب نبدل دي بارامتر في الفايل سيستم نتاعي كيما تاي دو بلوك لابيل اكسيتيرا. دونك وقتها نستعملوا الدي اف دي او اف اس سي كا ولا او دو اف اس سي كا دامب او دو اف اس اي تون او دو اف اس. هذيا اللي يهم شابيتر 5. اسكو واضح ولا لا حد هنا؟ واضح واضح. باهي مادام كي نجيو نعملو نزيدو ريبارتيسيون ولا نبدلو في معناها نبدلو في الريبارتيسيون نتاع الديسك ليطا القديمة تتفسخ بكلها ولا تنزال؟ انتي لا اذا كان ما مسيتش لي بارتيسيون القدم، مسيت اون بارتي من الديسك دور، سي لا بارتي هذيك هي اللي باش تتبدل. هكا هاو نجم انتي تفورماتيها بالميك اف اس كيما كي تحط الكلي يو اس بي ساعات يقولك اسكو فو فولي فورماتي والا لا. كان فورماتيت تخسر اللي موجود في لي دوني اللي عندك انت في الكلي يو اس بي. نرجعوا تو في الديسك دور، كان عندك دي بارتيسيون موجودين وانت ما مسيتهمش، جوست جيت البارتيسيون واحده بركه فيهم وحبيت تفورماتيها وتبدلها، من تحط ان اوتر فايل سيستم. لي بارتيسيون الاخرين يقعدوا على رواحهم. داكوغ كي تستعمل اف ديسك زاد مثلا بور كريي اون بارتيسيون ولا حاجه ترد بالك ما تمسش لي بارتيسيون اللي انت حاجتك بهم ما تحبش تبدلها. داكوغ به نتعديو للتي بي نتاعنا. بون هنا ما فيش برشا حق، ما فيش برشا بارتي براتيك خاطر ما نجمش نحط نسلكم لي ديسك دور. ما كاينش الله هما واحد عنده بيسي قديم يحب يجرب عليه وكل مي نجموش تمسوا حاجه اللي كاش. اذا كان عندكم زاد بارتيسيون فيها لي دوني نتاعكم تنين عليهم نجموا تمسوا بارتيسيون اخرى تبدلوا ولا حاجه. مي بالنسبه ليا انا ما حطيتش حاجه. بون موجودين معناها شوما لي كوموند والكل تحبوا تستعملوهم فو بوفي الفير. باهي quel est l'exercice 1 quel est le nombre maximum de partitions étendues؟ قداش تنجم عندي الحق من partition étendue؟ برشا نورمالمون مادام كل البريمير 4. لا étendue عندي الحق في قداش من واحد؟ étendue بدقيقة بركة نبعث لكم الكور ساقبل باش نجموا ترجعوا تتبعوا. نبعث لكم الكور كي على الجروب نتاعكم ومن بعد نبداو تي بي. باهي هاكا عندكم الكورة. Donc نرجع quel est le nombre maximum de partitions étendues؟ واحدة مدام. واحدة برك. كان سألت quel est le nombre maximum de partitions logiques اللي هما يجيو تحت البارتيسيون étendue. الاتندو نقسمها عندي بارتيسيون لوجيك. وقتها تقول لي الماكس نتاعي تيوريك هو التاي نتاع الديسك دور. معناها كان انا بلوتو مش نتاع الديسك دور، هو التاي نتاع البارتيسيون étendue. قدنا باش نجم نقسم ومازال فيها اسباس دونك نجم نقسم. دونك تو ديبون من التاي نتاع البارتيسيون étendue. مي انا ما سالتش قداش من بارتيسيون لوجيك، قلت قداش من بارتيسيون étendue. عندنا الحق في واحده برك. دونك quel est le nom de fichier d'un disque SCSI؟ بارا نقولوا le premier lecteur SCSI.
slash dev slash SDA. SDA. B. Le troisième. C slash SDC. Slash dev slash SDC. Le slave du premier lecteur. Le slave du premier lecteur de type IDE. Slave du premier lecteur de type IDE. HDB. Slash dev slash HDB. Voilà. Donc, quelle est la différence entre extend 2 3 قلت هذا في الكور 3 شنو الحاجة الكبيرة اللي زايدة par rapport le 2 Journalisation. Les fichiers log, voilà, c'est la journalisation. Quelle commande permet de construire un système de fichiers sur une partition? MKFS. Voilà, MakeFS. Quelle est la place libre en bloc de 512 octets restant sur chaque système de fichiers? باش يمكن في البلوك دو 512 يعني ديجا الكوموند اللي تعطيني فكره قداش من اسباس ليبر قاعد لي في البارتيسيون نسيو التايم تاع البلوك دي اف ديسك فري به اللي هي تعطيك بال تو ديبون خاطر هذيك احنا اللي عندنا في ليكزامبل نتاع الكور خاطر السيستم دو فيشي هو التاي دو بلوك نتاعو 1024 دونك اتاك بالان كا بلوك كان هو بالان كا بلوك مي افيك سا انا نحب نافيشي بال 512 دونك vous avez l'option df - b majuscule df - b majuscule 512 وقت يولي يعطيك نفس الافيشاج بركا في عوض ان كا بلوك بال 512 بالبلوك دو تاي دو 512 اوكتي معناها لي فالور اللي عندكم في التابلو هذاك باش يضربوا في 2 سي نورمال على خاطر 512 نص 1024 Quelle commande permet de contrôler un système de fichiers? شوف l'intégrité نتاعو make check fs مش make make fs make fs حاجة وفايل سيستم تشيك حاجة أخرى fs ck fs ck ب visualiser les partitions du disque dur نحب ناخذ فكرة على les partitions اللي عندي شوف f disque شنو هي -l f disque -l quel est le fichier utilisé par la commande mount -a etc slash etc slash fstab file system table file system table de système de fichiers في l'exercice 2 petit 1 quel est le résultat de la commande mount وحدها شوف احنا شفنا mount -a وشفنا mount lecteur au point de montage mount وحدها entrée تعطيكم les systèmes de fichiers actuellement montés d'accord اللي هما autrement dit le contenu du fichier /etc/mtab donc il y a les نعملوا différence ما بين deux fichiers fichier etc mtab و fichier fstab اللي احنا شفناه في الكور الfstab نعرفوا قلنا فيه الليست نتاع les files system qui seront montés automatiquement lors du démarrage واضح mtab /etc/mtab فيه les partitions actuellement montées خاطر انت تنجم وقت الديماراج تمونتي 7 وانت تخدم ديمونتيت منهم زوز دونك كي تعمل ماونت يعطيك لي بارتيسيون اكطويلمون مونتي اللي هما موجودين تحت الاو تي سي ام تاب معناها ينجموا يكونوا اللي مونتيتهم انت وقت الديماراج خليتهم هما ما ديمونتيت حتى شيء دونك وقتها باش يطلعوا قد كيما الاكطويلمون مونتي كيما المونتي lors du démarrage autrement dit كيما في الام تاب كيما في الاف اس تاب كان entre temps انت في الخدمه tu as démonté دونك مش تقام كيف سي لا ميم شوز دونك هذاك الفرق ما بين actuellement monté اللي هما موجودين تحت او تي سي ام تاب et monté lors du démarrage هما تحت او تي سي اف تاب trier les question 4 في 2 exercice 2 question 4 trier les fichiers du répertoire personnel de l'utilisateur en cours des plus
au moins volumineux. Des plus au moins volumineux. كيفاش نجمو نعملو هذا؟ عندي un répertoire تحت منه des fichiers نحب ننظمها من le plus volumineux au moins volumineux. كيفاش؟ حسب التاي متاعهم من الكبير للصغير. قداش من كوماند باش نستعملو الساعة ديجا؟ مادام باش تعملوا سورت ديجا باش نستعملو سورت خاطر ثما تخيي. كي نقولو سورت معناها ثما تخي ثما تخي مني على شنو؟ على حاجة جايتها من كوماند أخرى. دونك عندي دو كوماند بيناتهم بايب ديجا. الكوماند اللي على اليمين هي السورت عرفناه، واللي على اليسار هي اللي باش تعطيها لي تاي دي فيشي. شكون اللي تعطي؟ فوالا ديسكيوزج سي سا. مي انا هي لوبسيون اللي مع الديسكيوزج خاطر دي او وحدها تعطيك التاي نتاع الريبرتوار. كي نحبوا على كل فيشي وحده سخا دي او موا ا. نجموا تزيدوا معاها الاش كان تحبوا باش يجيكم الفورما ليزيب المفهوم اكثر تقراوه. دونك دي او موا ا اش ديجا. بايب شنو قلنا؟ سورت به سورت سي بور فير لو تري. ناقصش شي حاجه سورت هذه. موازين ديجا موا ان علاش؟ على خاطر باش اون فا تريي ديتاي سي حاجه نوميريك. دونك لازمنا الموا ان ولازمنا حاجه اخرى زاد موا ار على خاطر دي بلو فولومينو من الكبير للصغير مش من الصغير للكبير. دونك نعملو ريفرس ديجا. دونك دي او موا اش بايب سورت موا ار ان. باهي الكيستيون 6 عندنا utilisateur X qui désire installer un logiciel de jeu taille نتاعو 6 méga octets تحت الريبرتوار home X معناها تحت الهوم دايركتوري نتاعو خاطر اسمه X home X games blackjack en utilisant le résultat de la commande df. donc l'ancienne df هاو عطاتنا هذا الريزولتا نتاعها. علاش l'opération n'est pas réalisable mais علاش؟ هو يحب يعمل الانستالاسيون نتاع الجو تحت الهوم معناها هنا mounted on معناها في البارتيسيون 6. اسكو l'opération est réalisable؟ قلنا لا. علاش ماهيش رياليزابل؟ علاش ما نجمش نستالي لهنا في البارتيسيون؟ على خاطر التاي نتاعو 6 ميجا ايه والافيلابل 4. احنا عندنا ردوا بالكم في ديما في التاي دو بلوك 1 كا ديجا زيد 3 صفار دونك 4.6 4.7 ابوبري ميجا ما يكفيوش 6 ميجا. دونك ما نجمش نخدم في البارتيسيون هذه. شنو هو الحل اللي نجمو نعطيوه له ترى؟ يقسموا يعمل سبليت. لا هو باش ينستالي ما نجمش يعمل لا ماهوش سبليت. يصبوا في بارتيسيون أخرى. يصبوا في بارتيسيون أخرى. أنا هي منهم الآخرين هذه ولا هذه الآن ولا السان الهاش دي الآن لا. علاش؟ خاطر مونتي على الغاسين ما عندوش دروا لهنا d'écriture. par contre تحت اليوزر il peut le faire 5 وعنده en plus available السبيس موجود دونك 16 ميجا هو 6 دونك هنا il peut installer اي. مي فما مشكلة أخرى. دونك هو كان باش يعمل انستالاسيون باش يعملها تحت سلاش يوزر سلاش جيمز سلاش بلاك جاك يوزر جيمز بلاك جاك ويحط 6 ميجا نتاعو اوكتي. اور هو حاجته بهم تحت الهوم. دونك شنو نجمو نعملو له لهنا؟ شنو الحل؟ نعملو الانستالاسيون تحت السانك مي كيفاش ينجم يستعملها ابارتير دو هوم نتاعو؟ انا كانوا باش يكسيدي هو للوجي يعملوا الماونت. ليه هما شمنا في مونتي هما على رواحهم مونتي
مي انا انستاليت هنا تحت اليوزر جيمز بلاك جاك ونحب نكسيدي له من الهوم نتاعي، معناها باش نكسيدي الحاجه من امبلاسمون اخر باش نذكركم هي ليش شفنيها من الاول بكل غالي او شابيت خاص نذكرها سي دي. ما نجمش نكسيدي بالسي دي من بارتيسيون لبارتيسيون، ce sont des partitions disques هذوما، السي دي في نفس البارتيسيون. ريديريكسيون حاجة فيها نوعين. مادام ليان فيزيك وديناميك. فوالا لي ليان، لي مش ليان فيزيك وديناميك، هما ليان فيزيك وليان سامبوليك. لي ليان مش الزوج نجمو نستعملوهم، ما نجمو نستعملو كان ليان سامبوليك. ليان سامبوليك ما بين الجو من الهوم اللي بوانتي على اليوزر. تقول لي علاش سامبوليك؟ السامبوليك كان ترجعوا تتذكروا الفرق ما بين السامبوليك والفيزيك. الفيزيك نبوانتيو على الانود، باغ كونطخ في السامبوليك نبوانتيو على الفيشي، على النوم دو فيشي. دونك الانود وفايل سيستم ما بين دو بارتيسيون سي با فيزابل. دونك هذاك علاش ما نجمش يكون عندي ان لين فيزيك ما بين لي بارتيسيون. في البارتيسيون فيزيك لازمني السيبل نتاعي والليان يكونوا في نفس البارتيسيون. السامبوليك سي با لا ميم شوز، ما يبوانتيش على انود، ماهوش مربوط بفايل سيستم، يبوانتي على اسم الفيشي. دونك ينجم تكون السيبل نتاعي اللي هي انستالي على 5 تكون نجم نكسيدي لها من ليان موجود على 6. معناها ديجا ديفيرونس اخرى ما بين ليان فيزيك والسامبوليك. الليان سامبوليك ينجم يكون موجود ما بين دو بارتيسيون، باغ كونطخ الفيزيك لا، السيبل والليان لازم يكونوا موجودين في نفس البارتيسيون. هكا انستالينا هيلو على بارتيسيون اخرى مي نجم كوميم يكسيدي لها منين هو يحب. L'utilisateur X هو بيدو visualise son fichier home.x.profile و l'administrateur est-ce qu'il peut démonter le système de fichiers /home. وقت اللي هو قاعد يخدم يحال الفيشي يخدم بيه، l'administrateur حب يديمونتي. est-ce qu'il peut démonter. أنا الرمارك قلت هذه في آخر ديابو في الكور. ما ينجمش هو يستعمل فيه ظهر لي. طونك فما شكون قاعد يستعمل في فيشي موجود تحت الفايل سيستم نحب نديمونتي، جو بو با ديمونتي. فما يا تستنى حتى يسكر وديمونتي، سينو تنجم تسكر انت لي بروسيسوس الكل اللي يستعملوا في فيشي. فما اون كوموند اسمها اف يوزر لازم بعثها تلقاوها في الكوريكسيون. اف يوزر موان كا اوبسيون موان كا تسميو لك البارتيسيون مثلا سلاش ديف سلاش اش دي ال 6. دونك وقتها اي بروسيسوس يستعمل في اي فيشي، معناها اوترومون دي فما فيشي محلول نستعملو فيه باش يتسكر. دونك وقتها ينجم يبو ديمونتي يعمل اماونت نتاعو سلاش ديف سلاش اش دي 6 والا سلاش ديف سلاش هوم. قلنا اون بو ديمونتي سوا بالبوان دو مونتاج سوا بالليكتور، مي قبل يعمل اف يوزر موان كا سلاش ديف سلاش اش دي ا 6. داكور سي كلير. فما كيلكو كيسيون اللي نقصتهم بون مش صعاب وتلقاو الكوليكسيون كا واضح. سي كلير. وي كاهو دونك سي بون نورمالمون. كيما فماش دي رومارك فماش دي كيسيون على السيمين بروشين ان شاء الله. مادام الاكزرسيس نتاع الاكزامان كيما اللي تي بي اللي نعملوا فيهم وكل. والله ما نعرفش تو ديبون، بس ما حضرتوش ليكزامان ما عنديش فكره. معناه ينجم يكون كيفاش هو ما عملتوش حق قداس نتوما. يبش يكون كيما الجونغ نتاع ليكزامان دو سيرتيفيكاسيون، معناه دي كيسيون كيو سي ام. يبش يكون بارتي كيو سي ام بارتي دي كيسيون كيما في الكور. يبش يكون كله هكايا كيما في التي بي، يبش يكون كله كيما هكا في التي بي. ما نعرفش والله تو ديبون. يكون دي كيسيون دو كور دي كيسيون معناها نتوما تطلعوا دي كوموند ما نعرفش. ما هذا هما معناها ما ذاك الستيل دو كيسيون ما نش نخرجوا عليه يعني برشا. داكور فهمت. تو في الاكتيبي الاولانيين فما اكثر لان نتوما تعملوا الكوموند خاطر سي فيزابل. نعطيكم انا شنو الحاجه وانتوما تطلعوا الكوموند نتاعها. اون فا تريي لو فيشي، اون فا تريي شنو سولون لو نون، اون فا اكسترير لي كذا لي شون الفلانيين. دونك هذاك نجمو نجربوه. في هذوما ما نجموش نجربو، معناها ما نجمش نجي نمس لي بارتيسيون تاع لي ديسك هكا
des exercices de ce genre كها. مدام نعم. بلي قدام مازلنا من شابيتر؟ والله قداش مازال لنا من شابيتر؟ احنا نورمالمون حسب البلاني انا حتى الجمعه هذيا ديسك فايل سيستم مع تي بي 8. عندنا الجمعه الجايه ان شاء الله عندنا ارشيفاج اي كومبريسيون ماهوش طويل برشا، بارتي قصيره هكا. هاو نورمالمون نكونوا كملنا. بالجمعه اللي بعدها باش يجي عيد، دونك جمعت نهار الخميس تابعين العيد وانا ما نقريش معناها هو هكا وفيه معناها ذاك هو الكونتوني. دونك اثنين وخميس ما قسمت لي كور حسب الجماعه اللي عندي. الجمعه اللي من بعدها في العاده ديما الجمعه الاخرانيه هذيك كان نخليها تي بي اكزامان تي بي. ما نعرفش من هنا لوقتها صعيب ياسر كان باش يصير اكزامان تي بي بحكم اللي صاير. وفما الاس 14 اللي هما زايدين حاطين فيها 2 3 4 سي لا غيت كور زادا كيف معناها فما جماعه الاثنين والخميس ما باش يقرا. دونك الجمعه الجايه كان نورمالمون نكملوا ارشيفاج اي كومبريسيون هكا. كثروا ظهر لكم برشا. اي مدام سورتو ما عديناش دي اس وكل دونك حتى كنت قبل نحكي دي اس مي ما عادش تو عندي من عامني ولا نحيت. ذاك علاش اون فيت لوبجيكتيف نتاع الدي اس هو باش تيقوا شويه في النص ما يقعدش هكا يتراكم عليكم هكا. ما عادش برشا كما قلت لكم نستلكم نشوفوا الارشيفاج والكومبريسيون اي فوالا ارشيفاج والكومبريسيون كهو وماهيش حاجه طويله ياسر كما قلت لكم سي فيت في. سي بون شنو حكايه ليكزامان تي بي معناها وقتاش ليكزامان تي بي كما قلت لكم انا ديما كي نقسم البلانينغ نتاعي باش نعرف لي سيونس ديما السيونس الاخرانيه نخليها اكزامان تي بي اللي هي الاس 13. عندكم ال 14 مانيش حاسبتها خاطر 3 ايام بركه في الجامعه دونك جروب بركه. الاس 13 اللي هي تقراو فيه الزوز ديما نخليها هذيك اكزامان تي بي. انتوما في الحاله نتاعكم صعيب ياسر كان باش تعديو اكزامان تي بي ما كل شيء اون ليني داكور. نقول وقتها باش نوليو نخلي الخدمه اللي بعثتوها لي اللي بارتاجيتوها وقتها معايا على الدرايف طريقة تحسب هذيك كهو داكور. معناها il n'y aura pas d'examen TP واضح. ميرسي مدام. يعطيكم الصحة وشهية طيبة. هي طيبة. معناها مادام ليكزامان شنيا مادام معناها ليكزامان تي بي وكو نرجع بريزونسيال معناها وي انكور صعيب شوية كان باش نعمل اكزامان تي بي مكثر باش ناخذ اللي بعثوهم لي وكها. هو في الحالات الكل باش يدير حاجة إلا ما يكون فما افيشاج داكور وفي علمكم من قبل. واني قلت لكم صعيب ياسر يعني حتى باش ترجعوا صعيب ياسر جو برون با لو ريسك بصراحة عليكم وعليا عزوز. واضح عندكم خدمة فيها وعندي الوحدين نتاع هذوكم نحط فيهم نتاع البريزونس نعرف شكون يحضر وما يحضرش هكا هو يسفي البرك داكور. نعرف شكون يحضر ونخرج انا من الريونيون هو مازال يتفرج قاعد تقاعد بصراحة خلى السيسيون محلولة ويرجع كم بعد شوف ترى قداش دونك هذا كله موجود كهو. يعطيكم الصحة وعلى سمين بروشين إن شاء الله.